الشريحة رقم 1: الكميات وبدائل ذكية وأفكار لوجبات خفيفة ومكونات الوجبة. أهلا ومرحبا بكم في الفيديو رقم 3 عن الأكل الصحي وسكر الحمل. الشريحة رقم 2: نظرة عامة. خلال هذا الفيديو سنناقش أحجام الحصص والمقايضات الذكية وأفكار الوجبات الخفيفة وأنماط الوجبات والأطعمة التي يجب تضمينها أو تجنبها أثناء الحمل. الشريحة رقم 3: حجم الحصة وتجنب الوجبات الكبيرة. إن تناول الطعام بشكل جيد لمرضى سكر الحمل يعني اختيار النوع المناسب وحجم الحصة المناسب من الأطعمة التي تحتوي على الكربوهيدرات. تمنحك هذه الشريحة تمثيلاً مرئياً جيداً لمدى حجم الجزء الذي يجب أن يكون عليه. سيؤدي تناول جزء كبير من الكربوهيدرات في أوقات الوجبات إلى ارتفاع كبير في مستويات الجلوكوز في الدم. يوضح مخطط المعلومات الرسمي طريقة واضحة وسهلة لتقدير حجم الجزء الخاص بك باستخدام يدك. اهدف إلى تجنب الوجبات الكبيرة عن طريق توزيع كمية الطعام التي تتناولها بشكل متساوي قدر الإمكان على مدار اليوم. إذا كنت جائعاً بشكل خاص فإن تكديس الخضار في طبقك والحصول على جزء أكبر من مصدر البروتين الخالي من الدهون سيساعدك على الشعور بالشبع والحفاظ على استقرار مستويات الجلوكوز في الدم. الشريحة رقم 4: دليل الحصص. هذه بعض الأمثلة لما قد يكون عليه الجزء الفعلي لحصة من الطعام الذي تتناوله. الرجاء الضغط على إيقاف مؤقت لقراءة هذه الشريحة بمزيد من التفاصيل. الشريحة رقم 5: المقايضات الذكية والوجبات الخفيفة الخالية من الكربوهيدرات. قد يؤدي تناول الطعام بين وجبات الطعام إلى ارتفاع مستويات الجلوكوز في الدم عن النسبة المستهدفة. حاول أن تقصر وجباتك الخفيفة بين الوجبات على ما يزيد عن 10 جرام من الكربوهيدرات الإجمالية. وحاول اختيار الخيار الصحي في كثير من الأحيان لضمان اتباع نظام غذائي غني بالمغذيات. تقدم هذه الشريحة أمثلة على أفكار الوجبات الخفيفة التي تحتوي على الكربوهيدرات والوجبات الخفيفة التي تحتوي على حوالي 10 جرام من الكربوهيدرات. سيكون لهذه الوجبات الخفيفة تأثير ضئيل إن وجد على مستويات الجلوكوز في الدم. لتجنب ارتفاع نسبة الجلوكوز في الدم يجب عليك أيضا محاولة تبديل الأطعمة مثل رقائق البطاطس والبسكويت والكعك ببعض الوجبات الخفيفة الصحية والأقل من الكربوهيدرات المذكورة. إذا كان لديك حاليا نسبة عالية من الكربوهيدرات والوجبات الخفيفة السكرية فإن بعض المقايضات البسيطة ستحدث فرقا كبيرا في تحسين التحكم في نسبة الجلوكوز في الدم. الشريحة السادسة: نمط الوجبة. مثال لخطة النظام الغذائي. للحفاظ على ثبات مستويات الجلوكوز في الدم طوال اليوم من المهم تناول الطعام بانتظام. جرب 3 وجبات صغيرة ووجبة خفيفة واحدة أو 2 بين كل وجبة. يوضح الرسم البياني الموجود على الشريحة الكميات المثالية من الأطعمة المختلفة في وجبتك. حاول ملء نصف طبقك بالسلطة أو الخضار، وربع بمصدر بروتين خالي من الدهون، وربع بألياف أعلى، وكربوهيدرات تمتص ببطء. يمكنك إيقاف الفيديو مؤقتاً لقراءة هذه الشريحة بمزيد من التفاصيل. الشريحة رقم 7: يوميات الطعام والمزاج وجلوكوز الدم. ليس من السهل دائماً الالتزام بخطة غذائية حاسمة. غالباً ما يكون تناول الطعام ناتجاً عن مواقف أو عواطف أو مشاعر معينة، وليس فقط الجوع الجسدي.
قد يستغرق تغيير طريقة تفكيرك في تناول الطعام وقتاً، ولكن سيساعدك في الحفاظ على مستويات الجلوكوز في الدم تحت السيطرة. من الأدوات المفيدة التي تساعدك على البقاء على المسار الصحيح يوميات الطعام والمزاج وجلوكوز الدم. هذا تمثيل مرئي جيد لأنماط الأكل الخاصة بك والتأثير المقابل على مستويات الجلوكوز في الدم. قد تكون قادراً أيضاً على رؤية أنماط الأكل العاطفي أو التوتر. حاول تضمين ما يلي: عندما تأكل أو تشرب، كما كان لديك، أين كنت، كيف شعرت وماذا كنت تفكر فيه في ذلك الوقت وبعده، ماذا حدث لمستويات الجلوكوز في الدم لديك، توقيت تناول أي دواء لمرضى السكر. كن صادقاً قدر الإمكان واكتب كل ما تأكله وتشربه لبضعة أيام، وبهذه الطريقة ستكون دقيقة قدر الإمكان وتمكنك من تعديل نظامك الغذائي وفقاً لذلك. الشريحة رقم 8: الأطعمة التي يجب تضمينها أو تجنبها أثناء الحمل. تقدم هذه الشريحة قائمة بالأطعمة التي يجب تضمينها أو تجنبها أثناء الحمل. يرجى إيقاف الفيديو مؤقتاً لقراءة هذه الشريحة بمزيد من التفاصيل. لمزيد من المعلومات يرجى زيارة الأطعمة التي يجب تجنبها أثناء الحمل على موقع NHS الإلكتروني. الشريحة رقم 9: شرائح متنوعة، كحول، نشاط بدني، تجنب طعام السكري. في هذه الشريحة سنذكر بعض الموضوعات الإضافية التي لم تتم مناقشتها بعد. الأول هو النشاط البدني. التمرين هو جزء لا يتجزأ من تسيير مرض السكري بنفس الطريقة التي تحتاجينها لتناول الأشياء الصحيحة. يمكنك أيضا المساعدة في إدارة سكري الحمل بأن تكوني أكثر نشاطا. يساعد النشاط على إدارة سكري الحمل لأنه يزيد من كمية الجلوكوز التي تستخدمها عضلاتك للحصول على الطاقة، لذلك فهو يساعد على خفض مستويات الجلوكوز في الدم. النصيحة العامة هي أن تستهدف 30 دقيقة من النشاط المعتدل المكثف 5 مرات في الأسبوع، ويمكن أن يكون ذلك على سبيل المثال 30 دقيقة سيراً على الأقدام. عندما تكونين حاملاً، بغض النظر عن سكر الحمل، يوصى تجنب السجائر والكحول تماماً. يمكن أن يؤدي شرب الكحوليات أثناء الحمل إلى ضرر طويل الأمد لطفلك. كلما شربت أكثر زادت المخاطر. يمكن أن يؤذي التدخين طفلك الذي لم يولد بعد، ويجعل من الصعب عليه الحصول على إمدادات الأكسجين الأساسية. أخيراً، تجنب دائماً أي منتجات غذائية تحمل علامة السكري. على الرغم من اسمها، فإن هذه المنتجات لا تقدم أي فائدة خاصة لمرضى السكري. من المخالف للقانون الآن استخدام مصطلح طعام مرضى السكري على الملصقات. الشريحة رقم 10: ملخص الشريحة. لقد وصلنا الآن إلى نهاية الفيديو رقم 3 حول الأكل الصحي وسكر الحمل. هنا سوف نعيد النظر في ملخص صغير لما تعلمناه عبر هذا الفيديو. يؤدي تناول نسبة كبيرة من الكربوهيدرات في أوقات الوجبات إلى ارتفاع كبير في مستويات سكر الدم. قد يؤدي تناول الطعام بين وجبات الطعام إلى ارتفاع نسبة الجلوكوز في الدم عن المستويات المستهدفة. حاول التمسك ب3 وجبات في اليوم، من 1 إلى 2 وجبة خفيفة خالية من الكربوهيدرات منخفضة الكربوهيدرات. من الأدوات المفيدة التي تساعدك على البقاء في المسار الصحيح يوميات الطعام والحالة المزاجية وجلوكوز الدم. حاولي ممارسة الرياضة بانتظام لمدة 30 دقيقة 5 مرات في الأسبوع. الامتناع عن الكحول والسجائر. تجنب تناول الطعام المصنف على أنه خاص بمرض السكري. لقد تم تزويدك بالكثير من المعلومات، لذلك قد يكون من المفيد مشاهدة مقاطع الفيديو هذه عدة مرات للتأكد من عدم تفويت أي شيء. الشريحة رقم 11: الشريحة الأخيرة. تم إنتاج هذا الفيديو من قبل اختصاصي التغذية المسجلين لدى NHS غلاسكو الكبرى وكلايد.
الخاص بخدمة مرض السكري. نشكرك على المشاهدة ونشجعك الآن على متابعة مشاهدة الفيديو رقم 4: الرضاعة الطبيعية وما بعد الولادة ونمط الحياة.